بسم الله الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، آج کے بابرکت دن یہ 4 دعائیں سن لو اور رزق کی فکروں سے آزاد ہو جاؤ۔ اللہ پاک آپ کو رزق کی تنگی سے نجات دے گا، خیر و برکت والا اور کشادہ رزق عطا کرے گا۔ رزق بارش بن کر آپ پر برسے گا اور رزق کی تنگی، غربت اور فقر و فاقہ سے اللہ آپ کو نجات دے گا۔ ان بابرکت دعاؤں کو آپ خود بھی سنیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں۔ شکریہ۔ یا حی یا قیوم یا رحیم یا رحمان، یا علی یا عظیم یا رحیم یا رحمان، یا مبید یا ودود یا رحیم یا رحمان، یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات، یا بعید یا قریب یا رحیم یا رحمان، یا رفیع یا منیع یا رحیم یا رحمان، یا حلیم یا کریم یا رحیم یا رحمان، یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات، یا حکیم یا قدیم یا رحیم یا رحمان، یا مصور یا مفید یا رحیم یا رحمان، یا سمیع یا علیم یا رحیم یا رحمان، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون۔ حميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب،
بحق محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا حي يا قيوم يا رحيم يا رحمن. يا علي يا عظيم يا رحيم يا رحمن. يا مبيد يا ودود يا رحيم يا رحمن. يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات. يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن. يا رفيع يا منيع يا رحيم يا رحمن. يا حليم يا كريم يا رحيم يا رحمن. يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات. يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن. يا مصور يا مفيد يا رحيم يا رحمن. يا سميع يا عليم يا رحيم يا رحمن. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.
اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم.